تصدقوش اللي هذه خبز تهوية تونسية؟ اي هي بيدها من ابن واسهل les gâteaux اللي تنجموا تعملوهم، ما تتكلفش برشا والبنة ما نحكي لكمش، تذوب ذوبين في الفم. حبيت نودكم بالجاتو ياسر ساهل مفخم وفي متناول الناس الكل. تابعوا الفيديو باش تعرفوا الطريقة والمقادير. نحضروا الكريمة متاعنا باش نخلوها تبرد. خديت الكريمة الحاضره، تو نكتب لكم المقادير الكل تحت الفيديو، باش نركضوها بال batteur لين تولي عندنا كريمة رطبه. ونطلع الشونتي، خديت sachet crème chantilly معاها دبوزه crème liquide 200 مليلتر، نطلعهم بالباهي. وباش نقسم الخليط نتاع الكريمة والشونتي على اثنين، واحد باش نحط فيه ال praliné noisette والثاني شوكولاته. نعاود نخلطهم ونحطهم على جنب. نحضر البسكويت اللي باش نستعمله. استعملت بسكويت السيدة، والقهوة لازمها تكون باردة، صبيتها في صحفة. نبدا في المونتاج نتاع الجاتو. خديت البسكويت غطسته في القهوة ونفرشه في الطبق. توا نعمل الطبقة الثانية اللي هي كريمة البوفريوة، ونعاود نفس الطريقة، نحط البسكوي مغطس في القهوة ونزيد الطبقة متاع الشوكولاتة ومن بعد البسكوي ومن بعد ال noisettes. نكملوا الرصف طبقة بطبقة لين نكملوا الكمية الكل. تنجموا تزيدوا الفاكهة ولا تزيدوا الشوكولاتة بين الطبقات. نكمل الطبقة الأخرانية متاع الشوكولاتة وباش ندخلها للفريجيدير، خليتها ليلة كاملة، ومن بعد نغلفوها بال glaçage ال Ferrero Rocher، نزينوها بالشونتي، وصحة وبالشفاء ليكم.